maintenant, on va voir la signature d'une permutation. Voilà la permutation de S5 qui est dit. Alors, لاحظوا معايا مزيان غناخد واحد جوج عناصر مثلا هذا لو 5 اي اكزومبل ناخد مثلا 2 صافي. الوغ شكون هو 5 هو ليماج ديال 2 ناخد هاد لابليكاسيون سميها سيغما يعني هاد لا بيرميتاسيون. الوغ غادي ناخد ناخد هاد 5 وناخد جوج 5 هي ليماج ديال 2 دونك 5 هي سيغما ديال 2 وغادي ناخد 2 هي سيغما ديال 4 سيغما دو 4. الوغ هاد لو كوبل هذا كيتسمى une inversion pour sigma. Une inversion pour sigma car علاش سمينا inversion parce que إلا لاحظتوا معايا مزيان هاد 2 عندي أنا خديت هنا 2 وأنا خديت 4. alors parce que 2 inférieur à 4 2 inférieur à 4 وعندي سيغما ديال 2 كبر من سيغما ديال 4. الوغ داكشي راه صحيح عندنا جوج هيا جوج صغار من 4 ولكن الصوره ديال جوج كبر من الصوره ديال 4. الوغ هاد لو كوبل هذا اللي هو 5 جوج 5 جوج يعني سيغما 2 سيغما 4 كتسمى اون انفيرسيون. الوغ انا ممكن نلقى بزاف ديال لي زانفيرسيون مثلا الا خديت مثلا ممكن ناخد 2 مع 5 هيا لاحظتوا معايا مزيان جوج صغار من 5 ولكن 5 كبر من 3 يعني الصوره ديال جوج صغار من 5 والصوره ديال جوج اللي هي 5 كبر من الصوره ديال 5 هي 3. دونك شكون نقول عندي واحد لانفيرسيون شكون هو هاد لانفيرسيون هو لو كوبل 5 3 شكون هو 5 3 يعني سيغما 2 سيغما 5. الوغ حتى هما لاحظتوا مزيان سيغما 2 سيغما 5 حتى هو une inversion pour sigma. قلنا علاش car parce que 2 inférieur à 5 et شنو اخر ولكن سيغما ديال 2 يعني الصوره ديال جوج كبر من سيغما ديال 5 سيغما ديال 2 هي 5 وسيغما ديال 5 هي 3. الوغ بصفه عامه انا نكتب الخاصيه فوقاش غادي نقول واحد لو كوبل سيغما هنا غادي نكتب لداخل اي وهنا سيغما جي فوقاش غادي يكون هاد لو كوبل كنسميوه انفيرسيون بور سيغما الا كانت اي صغار من جي وسيغما ديال اي كبر من سيغما ديال جي. دونك هذا هو الانفيرسيون. الوغ توجور حنا دابا في هاد الخاصيات اللي كنهضروا عليها حاليا كنهضر دائما على ان سوبيريور ايكال 2 صافي. دونك توجور هي سوا n بطبيعه الحال كينتمي ل n supérieur égal à 2 انا ما كتبتش appartient à n دونك فوالا n supérieur égal à 2 وغادي ناخد ندير هنا ENT دونك et sigma appartient à Sn صافي هي واحد لا بيرميتاسيون اللي كنتمي ل Sn. الوغ الخاصيه ديالنا on dit qu'un couple دونك انا بصفه عامه كتبت هكا on dit qu'un couple سميتو هاد لو كوبل سيغما اي سيغما جي بطبيعه الحال اي appartient à Fn وحتى جي كينتمي ل Fn. alors on dit qu'un couple sigma i sigma g est une inversion pour sigma c'est et seulement si فوقاش كنقولوا عليه est une inversion pour sigma. alors si يكون عندي i inférieur strictement à g et sigma de i supérieur strictement à sigma de g. ou bien نقدروا نديروه في طريقه اخرى الا جمعنا هاد الجوج i الا جبت الجي لهنا i ناقص جي سالب و سيغما اي ناقص سيغما جي موجب دونك انا نضرب هنا سيغما اي موان سيغما جي دونك لاحظتوا مزيان هذا خصو يكون سالب وهذا خصو يكون موجب دونك سالب موجب دونك سالب. الوغ نفس الشيء اي موان جي دونك كيما بغينا
اذا الاهم هو يكون اي صغار من جي وليماج ديال اي كبر من ليماج دو جي. دونك الا تحقق هذا الشرط هذا كنقولوا بلي لو كوبل سيغما اي سيغما جي كنسميوه اون انفيرسيون. الوغ في لا بيرميتاسيون ديالنا دو اس ان هاد لا بيرميتاسيون سيغما نقدر نلقى بزاف ديال لي زانفيرسيون ماشي بالضروره كيما المثال اللي خديت انا. خديت الى رجعتوا للمثال لقينا سيغما جوج سيغما 4 اون انفيرسيون، لقينا حتى سيغما جوج سيغما 5 اون انفيرسيون، نقدر نلقى واحد اخرين. الوغ دابا انا بغيت نعرف حاليا شحال الا خديت واحد لا بيرميتاسيون دو اف ان شحال نقدر نلقى في داك لا بيرميتاسيون شحال نقدر نلقى من انفيرسيون. اول حاجه غادي نشوفوا واحد لا ميثود براتيك باش نلقاو لو نومبر ديال هاد لي زانفيرسيون. اول حاجه نكتبوا هنايا اون نوت inversion, ça fait on note inversion de inversion, voilà, de sigma, inversion de sigma, le nombre d'inversions pour sigma. D'inversion pour sigma, ça fait. Alors هاد الكتابه اللي كتبت هادي يعني انفيرسيون دو سيغما شنو كيمثل؟ هذا راه عدد صافي، عدد صحيح طبيعي كيمثل لو نومبر دانفيرسيون بور سيغما. الوغ دابا غادي نديرو واحد لا ميثود براتيك باش نلقاو هاد الانفيرسيون دو سيغما، ça veut dire le nombre d'inversions de sigma. فوالا دونك غادي نكتب هنايا ميثود براتيك، méthode pratique de recherche du nombre d'inversions. Les nombres d'inversions. Alors هادشي باش ندير هاد لا ميثود براتيك غادي ناخذ واحد لا بيرميتاسيون سيغما. مثلا ناخذ واحد لا بيرميتاسيون سيغما qui appartient à S10 يعني S10. donc 1 2 ناخذ 3 4 5 6 7 8 9 et 10. par exemple نقولوا l'image de 1 c'est 10, l'image de 2 12 مثلا نقولوا 5, l'image de 3 8 نديرو 4 نديرو 1 voilà نديرو هنا 7 نديرو مثلا هنا 2 نديرو تحت 8. دونك شنو باقي لنا 6 نديرو مثلا هنا 6 1 2 شنو باقي لنا 9 نديرو هنا 9. دونك شنو بقات لنا il reste 3 ما كايناش فوالا دونك 3 مثلا. الوغ باش نلقى هاد الانفيرسيون ça veut dire شحال عندي هنا من انفيرسيون، راه كاين بزاف ديال لي زانفيرسيون بغيت نلقى العدد ديالهم في هاد لا بيرميتاسيون هادي. الوغ شنو كندير؟ كنجي كنبدا من هنا، شوفوا معايا مزيان باش نعرف. غادي نعاود غنعاود نكتب هادو اللي تحت صافي، هادو اللي غادي نكتبهم تحت. غادي نكتب 10 نكتب 5 نكتب 8 نكتب 4 le 1 le 7 le 9 le 2 le 6 le 3. وغادي نكتب من كل تحت يعني رقم او عدد غادي نكتب الاعداد اللي صغر منه، ماشي اللي صغر منه اللي جاو بعد منه. مثلا 10 غادي نشوف اللي جايين موراه، اللي جايين موراه هما هادو شحال ما كان اللي اي واحد صغر منه غنحسبو. مثلا 10 هادو كلهم صغر منه، شحال كاين؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك هادو ب9 بهم صغر من 10. دونك غنكتب تحت منه 9. نمشيو ل 5 غادي نحسب غير اللي مور 5 يعني ما نرجعش للور نمشي فقط للامام. دونك 8 كبر ما نحسبوش، نحسب غير اللي صغر منه. كاين ها 1 ها 2 ها 3 ها 4، كاينين 4 اللي صغر منه دونك نكتب 4. نمشيو ل 8 شكون اللي صغر منه؟ كاين هنا 4 وكاين الواحد دونك ها 2 كاينه هادي 3 كاين هادي 4 كاين هادي 5 وكاين 3 6. دونك لقيت 6 الاعداد صغر منه. نمشيو لو 4 شكون اللي صغر منه اللي بعد منه؟ كاين ها 1 هادو كبر ها 2 ها 3 دونك كاين 3. نمشيو لو 1 هادو كلهم كبر منه ما كاينش شي واحد صغر منه دونك كاينين 0. نمشي لو 7 اللي صغر منه كاين 1 2 3. نمشيو ل 9 كاينين موراه 3 بثلاثه بهم صغر منه دونك 3. نمشيو لو 2
بجوج بهم كبر منه ما صالحش دونك زيرو. نمشيو ل6 كاين غير 3 اللي موراه صغر منه دونك واحد، 3 ما موراه والو دونك سي زيرو. دونك انا علاش كنقلب على لانفيرسيون دو سيغما، يعني شحال نقدر نلقى من انفيرسيون. الوغ هادي هي لا ميثود براتيك، في التالي كندير لا سوم، كنجمع هادو، وهذا هو لو نومبر دانفيرسيون. صافي. دونك غادي نجمع شي 9 و 4 13 و 6 19 3 22 3 هادي دونك 25 و 3 28 والواحد 29. دونك في هاد لابليكاسيون هادي نقدر نلقى 29 انفيرسيون. ملي كنقول 29 انفيرسيون يعني 29 كوبل اللي فيه سيغما اي سيغما جي، بحيث اي صغر من جي و سيغما اي كبر من سيغما دو جي. دونك هذه هي لا ميثود براتيك بور بروفي هاد لو نومبر دانفيرسيون. ابخي سا ندوزو واحد القضيه، ندوزو نهضرو على لا سيناتور. فوالا لا سيناتور دائما دونك شنو كنرمزو لها؟ لا سيناتور دو سيغما، عفوا دو سيغما كنرمزو لها بحال هكا إبسيلون بحال هادي دو سيغما هكا. شنو كتساوي هادي شنو كتعني؟ هادي هي لا سيناتور دو سيغما، كتساوي موان زان à la puissance inversion de sigma. مثلا إلا خدينا المثال هنايا، إلا خدينا رجعنا لهذا المثال، شحال هي إبسيلون ديال هاد سيغما اللي خديناها؟ دونك كتساوي موان زان à la puissance 29. بما ان 29 يعني امبير فردي دونك غتعطيني النتيجه موان زان. اذا هاد لا سيناتور كتاخذ دو فالور، اما موان زان ولا 1. الا كان الاس فردي دونك غادي تكون موان زان، الا كان الاس زوجي غادي تكون واحد. الوغ شوفوا معايا مزيان، الا كانت ايبسيلون، الا كانت هاد لا سيناتور هي موان زان كنقولوا على سيغما امبير، والا كانت لا سيناتور هي واحد كنقولوا عليها بير. الوغ دابا شنو غادي نقول؟ خاصيه اخرى، سيغما فوقاش كنقول على سيغما اي بير، فوقاش كتكون بير يعني بزوجيه، خاص تكون إبسيلون ديال سيغما شحال كتساوي واحد. ومني كنقول إبسيلون فوقاش غادي كتساوي واحد؟ إلا كان الأس زوجي. شكون هو الأس؟ هو لانفيرسيون دو سيغما كي داير هاد الأس عفوا بير. صافي. الحاجة الثانية سيغما إيت ان بير، فوقاش غادي نقول عليها أنها امبير يعني بحال لي فردية، خص تكون لا سيناتور ديالها إيكالا موان زان. فوقاش كتكون لا سيناتور موان زان؟ إلا كان الأس اللي هو انفيرسيون دو سيغما خصو يكون ان بير. فوالا دونك هادي هي الخاصية.